هيا سيدي، عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو هذا باش يكون مختلف على الفيديوهات اللي هبطتهم عندي عامين. هذا style vlog وكل شيء، مشيت زرت فيه شوية بلدان، قلت خلينا نعمل vlog وهاش هبطوا لكم. فيديو يكون طويل شوية، donc جيب حكاية تاكلها، حاجة تشربها، وقعد ركش مع الفيديو كان تحب، ما تحبش هذيك امورك. فما حاجة اخرى، باش نحط اليوم بقشيش. اللي حاب يسيبورتيني باش يشوف فيديوهات اكثر من النوع هذايا، معناها باش نمشي نسافر لبلدان اخرين ويحب يسيبورتيني في الحكاية هذي، مرحبا. اليوم بقشيش، واللي يحب يسيبورتي يتفضل. Sinon مشاهدة طيبة وكهو، يلا. شكونك انت؟ وين فيك صاحبي؟ تمشي تعمل معايا دورة هون؟ تمشي معنا تشوفوا 6 بلدان في 4 أيام، ولا تمشي ولا ما تمشيش؟ تمشي. هاي برا معنا مالا، عندنا نمشيو نعملوا 6 أيام. شنو نعملوا؟ 4 أيام مش normal. حسيل هذه البلاصة اللي نسكن فيها. 4 أيام باش نزوروا فيهم إن شاء الله 6 بلدان. الدولة الأولانية اللي أنا فيها توا اللي هي ألمانيا. إن شاء الله توا باش نمشي ناخذ train ونمشي لسويسرا اللي في بازل تحديدا، اللي هي البلاصة اللي ناخذ منها الطيارة للدولة رقم 3. Donc اقعدوا معنا في الفيديو للآخر، إن شاء الله يعجبكم. الفيديو باش يكون طويل شوي، تصور ساعة ولا أكثر، خاطر تكون فيها الرحلة كاملة. Donc كونوا معنا إن شاء الله تعجبكم. ممكن نكون وصلنا لبازل. لا فما لا check-in في الحدود، ما فماش حتى شيء، ما فماش حتى بوليس، ما فما حتى شيء. ساعات يطلعوا قبل، كي كنت نجي قبل يطلعوا، اما توا ما فما حتى شيء، ما فماش. يقول لك لا اعطيني باسبورك حتى شيء. مش باش نعمل لغة علاش نحن ما نتحدوش، نحن شمال افريقيا ولا العرب، خاطر ظهر لي نعرف كل كي علاش ما لازمهاش تكون تصير قوة هذيك في شمال افريقيا. Donc voilà، هكا نكونوا في بلاصة. يو نقلب لكم الكاميرا شوي. حسيتوا المحطة متاع بازل تسخف، ماهيش كيما محطات روسيا جملة. محطات روسيا نقش عليك في متحف، يعني هيك تشوف عاملين لهم نفق، وعجبك عجبك ما عجبكش بالراحة. حتى المانيا كيف كيف محطاتهم مش طيارة برشا. محطات اوكرانيا، روسيا، محطات الاتحاد السوفيتي قبل مش normal يا صاحبي. Donc voilà، وهكا نكونوا دخلنا للبلد رقم 2 في الرحلة متاعنا توا اللي هي سويسرا بازل. نشوفوا كيفاش باش تصير العملية. On va voir. Voilà. حاسيلو بازل ما تبعدش برشا على المعمار نتاع ألمانيا، presque كيف كيف، قلش عليك ما بدلتش البلاد جملة. Donc voilà، كي تشوف الكراهب تحسنت والكراهب ولاو مش normal، عارف روحك اللي دخلت لسويسرا. الحق هوني تحس الفرق، معناها تحس اللي الكراهب في سويسرا غير على ألمانيا. Voilà، هذاك هو المعمار في سويسرا كيف وكيف ألمانيا، ما فماش حتى فرق. Voilà، بما أنه دخلنا البلاد المعمار والبلاد العقارب الساعة، تكون البلاد كلها مناقل، معناها partout. البلاصة هذه تعجبني على الاخر في بازل، محلاها ياسر. هذيك كيما نقولوا نحن المعرض نتاعهم هوني، كي يبدا فما معرض والا festival ولا حكاية يعملوه هوني. مش normal l'architecture نتاعو، بالحق مزيانه ياسر. وفي الوسط، لحظة بركة باش نوصلوا له نوريكم في الوسط كيفاش. في الوسط نتاعها تبدا هكا عاملين كي الضوايا، ضوء naturel داخل للبلاد، يعني ضوء naturel معناها داخل للمدينة هكا، ولا يضوي في البلاصة ذي كل كي. donc voilà، مزيانة على الاخر الحق ومحلاها على الاخر الفازة. وهكا بدينا نقربوا لأهم بلاصة presque في بازل اللي هو نهر الراين. نهر الراين معروف على الاخر، علاش؟ على خاطره يتعدى من برشا بلدان أوروبية ويقسم ألمانيا وفرنسا، معناها الحدود نتاعهم مقسومة بالراين. donc voilà شوية من برشا في بازل. والله ما عنديش برشا معلومات في بازل غير انه الانترنت بسويسرا بصفة عامة الانترنت ما يخدمش فيها، خاطرها ماهيش تابعة للاتحاد الاوروبي وما تدعمش ال roaming. donc voilà، donc ما نجموش نستعملوا الانترنت في بازل. ما عنديش حتى معلومات اخرين على بازل. فيها من اقدم ال universities في اوروبا كاملة في بازل موجود. voilà هذا نهر الراين، مازال ما ريناش، عاد لحظة برك تاكي نوصلوا نوريكم. كما قلت لكم هذا هو نهر الراين اللي يتعدى من برشا بلدان أوروبية منهم ألمانيا وسويسرا وفرنسا. donc هذا هو مش شيرتين، راه مشيش تقولوا مش شيرة برك خاطر حاسيلو هذا هو نهر الراين. donc voilà كيما قلت لكم فما فازة يعملوا فيها اللي يعيشوا في بازل، تلقاه مثلا par exemple ينقز من غادي، عنده sac معناها يحط فيها الدبش نتاعو ويخليه التيار نتاعو يهزه، معناها يكمل به لاخر النهر ومن بعد تالي باش يطلع، على خاطر كيما قاعدين نشوفوا معناها ال courant نتاع المي ينجم يهز معناها. وهذه في الصيف يعملها برشا في سويسرا. donc voilà هذه هي ال vue، هذه هي ال vue في بازل صاحبي. مانيش باش نعمل فيها كاليوتيوبر الركيك باش نوريكم حاجات ما عمركم وريتوهم، اما بالحق معناها بلاصة مزيانه برشا، وبالاخص في الصيف تكون بالحق الشجرة يكون يبداو خضر برشا مش كيما توا خريف. وهذيك الكنيسيه نتاع بازل هانا باش نمشيو لها شوية اخرى. كيما قاعدين نشوف l'architecture في بازل presque مش عالية برشا غير زوز مباني الكوما. voilà العباد الكل كي يخزروا ليك العادة هذيك. وغير انه سويسرا معناها سويسرا مثلا عندها ثلاثة لغات رئيسية اللي هما partie allemande، partie français و partie italien، يحكيو ثلاثة لغات رسمية. وظهر لي حتى l'anglais عندهم رسمية، ما مانيش متأكد منها، هي ثلاثة لغات يا أربع لغات. donc هوني تسمع برشا لغات مختلفين، غير أنه ذلك برشا برشا ألمان وبرشا فرنسيس من فريبورغ ومن جنوب ألمانيا يدخلوا يخدموا في سويسرا، وش اسمه من فرنسا زاد كيف كيف يدخلوا ويجيو يدخلوا يخدموا في سويسرا. donc باش تلقاها معبية ومخلطة برشا. هذوما المنيقل ما يهمنيش برشا فيهم معناها. يعني ديما تلقى في المدن هكا يعملوا كل market هكا ولا فازة كي هكا، يبيعوا الجبن، يبيعوا اللحم. هذا مثلا الجبن السويسري حلو. طفاني قلت له hello، طفاني صاحبي، واش نقول hello؟ كي جيت في تونس رد علي السلام صاحبي، شيء هذا تايلاندي تحسه. ونحب ديما كي نسافر ديما نحب ندخل نشوف الاسوام في البلاد اللي ديما نمشي لها. هذه كوب عندهم ميغرو زادا، هذوما المعروفين الاكثرية في سويسرا. donc voilà مانيش عارف شنو باش ناخو، اما خلينا ناخو حاجة مانيش عارف شنيا، اما نعملو طلع على الاسوام. مثلا تفاح 3 فرنك 70، عنب هوني 5 فرنك 50، غادي كي عنب أرخص بزوز 60. شنو الحاجات الأساسية؟ الياغورت وأنا ما نعرف، مثلا الحليب قداش، ميلش هاي فرنك 85. في المانيا ب 1 euro، اللي هو ارخص برشا من هوني. هذم ديما تلقاهم bio، ديما تلقاهم غاليين برشا. مثلا الطرف هذيك تلقاها 6 فرنك طرف سكالوب. مش عارف اني شكون ياخوهم هكا. مبقاوش زيت زيتونة تونسية. وين التونسية؟ فماش زيت زيتونة تونسية هون. Pourtant عادي تلقاها تونسية من ب emballage طلياني، معناها عادي على الاخر. كيما قاعدين نشوفوا، ما فماش حتى حاجة spéciale نتصور. يعني قاعد نحكي هكا. هوني الفاكهة المجففة، مش عارف، 7 فرنك 60، 7 فرنك l'acajou 200 جرام. ألمانيا أرخص برشا الحق، برشا برشا زادا. معناها في كل شيء ديما تلقى ألمانيا أرخص. هذوما المقارونة، رطل المقارونة فرنك 75. ديما أضربوا في 3.5 برا. كي نقول الفرنك 3.5 معناها باش تحول للدينار. نحن رطل المقارونة نشريو فيه 500 فرنك، هوني presque 6000 معناها رطل المقارونة. أما شوف هما قداش يخلصوا صاحبي، نحن قداش نخلصوا. ناخذ حكاية، لحظة لحظة، نمشيو للمخبوزات. هوني يعصروا jus frais، رمان وفازات. الحق هذه مسكرة. العصير، ناخذ كعبة عصير زعما، 3 فرنك. ناخذ كعبة عصير بالله. حسيلو juste تنزل وانت يهبط لك العصير frais من غادي، كي يتعصر بالوقت ب3 فرنك، 10,000. حسيلو ظاهر معناها 25 سنتي لتر. نمشيو نخلصو، نجربه غادي. Ja, danke. حسيلو واني تسلحت كيما قاعدين نشوفوا، معناها لابس حطيت ال parapluie و normalement هذا السقاق هذاش يطلعنا للبلاد العالم تاعهم ال Altstadt. مطر ولات تصب برشا خايبة. حاسيلو هذه هي ال Altstadt، بداية ال Altstadt نتاعهم. كيما قاعدين نشوفوا المعمار معناها تبدل. فما vue نتفكرها هوني مزيانة، هاش نشوفها. حاسيلو ملت مرميدة صاحبي، كاني باش ندخل نعمل قهوة وكا. والله مرميدة صاحبي، كاني باش نرجع نمشي نعمل قهوة. اما خليني نوريكم ال vue. هذه vue اخرى على الراين. Voilà. بس حسيته توا هذا يخدم خواتم على حسب العدسة متاع عينك، معناها يشوف لك انت العدسة متاع عينك ويحطها لك على خاتم الشبكية ولا شنو تسمى، ويعملها لك على خاتم ولا على مونجيلا ولا على فازة ولا على سلسلة. حلو على الاخر الفازة. نصور طلعة كلبة، مش عارف. هذه ال view point نتاع presque بازل الكل، بلاصة مزيانة على الاخر. نوريها لكم ونهرب خاطر بحق مطردست. هذه هي ال view point. يلا نهربوا توا. هذه normalement ما عنديش عليها فكرة كبيرة، اما normalement هذه تابعة الكنيسة. معلم تحس روحك في فيلم رعب صحيح، اما معروفة على الاخر البلاصة هذه. مش عارف شنية بالضبط، ما عنديش عليها حتى فكرة، اما كما قلت لكم مش عارف هذا شنو. سيروا Ja, das ist gerade das Verkauf vom offenen Ohr. Ja. Aha. Ja, das ist das Leise. Das ist Apparemment اليوم شنو هو؟ اليوم خميس، خاطر ظهر لي بالأحد يجي يصليو هوني. هذه الكنيسة متاعهم مزيانة على الآخر، منعرفش وقتاش بناوها، أما نتصور في القرن 20، نتصور معناها 100 عام التالي presque. عندها ديما كل، لحظة برك نحط هذا. عندها زخاريف هذا هكا محلاهم على الآخر، مزيانة على الآخر الكنيسة متاعهم، والريحة والألوان والذوق اللي كي يعطيك نعرفش يعني راحة نجم نسميه. Donc voilà، يعني باش نقعد شوية باش نستغل الفرصة خاطر المطر تصب برا، ومن بعدين نكمل. مش عارف est-ce que عندي الحق نتعدى من هوني ولا، أما normalement هوني كي تجيك الفرقة كي ولا شنو، مش عارف est-ce que عندي الحق نطلع هوني ولا كان شي. Apparemment. حسيلو المطر صحات normalement. عاد خرجت قعدت شوية غادي كي لين صحات المطر، وتوا normalement طريق المطار. كملت بازل، هذيك هي بازل، نهر الراين، المدينة القديمة. وكون صار عندهم جردة هكا فيها برشا نباتات من العالم الكل، هي من الحق بعيدة شوية، ما نحبش نمشي لها تو. Pratiquement هذيك هي. وعندهم point يتقابلوا فيها ثلاثة بلدان اللي هي نحط لكم تصويرتها هاي هوني، وين يتقابلوا فيها المانيا وفرنسا وسويسرا. Point ماسطة، juste عمود هكا. بالله لحظة خلينا نوريكم حاجة، اكبر scam هذا، ريت bubble tea، اكبر scam في الدنيا خويا، ما تقتوش ما فهمتوش وما هضمتوش. من كنت يعني قلت لكم فما كل وحدة في نقطة هكا تقابل نتاع ثلاثة بلدان، not worth باش نمشي لها، بعيدة برشا في الحدود ما بين فرنسا والمانيا. ني هاني في وسط البلاد توا، رجعت باش نزيد شوية ونمشي للمطار. Donc see you there، يلا bye bye. واني نمشي في ثنية ماشي للمطار، عرضني فهمتنيش ولي Markthalle. هذا ال market normalement يكون فيه برشا fast food وفازات كيما هكا فرد بلاصة. جتني للميدان نتاعي، donc ما نجمش نقول عليه، نشوفوه مع بعض. هو البرجولية كاسح نهار فيه، أول مرة كاسح كاسح. شوفوا شنو فما هون، اما apparemment هو سكروا يا معلم، اما apparemment سكر هون. اغلب الحوانت تحسهم مسكرين. الو ما تحسهم مسكرين، مانيش عارف علاش. لحظة نزيدو نكملو في الكاميرا. ما apparemment سكروا. حق نتاع ربي وجهي جيعان، يمكن نلقى حاجة تستحق. هذه الفلفل هذا، الفلفل شنو هذا؟ الحانوت هذا South Africa. جيت نقول ريت الفلفل هذا من غانا يجيبوه، وحر حر حر، مش normal حر اما بنين، عرفتك اللي يعطيك لسعه ويمشي على روحه وما يقعدش حر. تحفون على الاخر، جربته قبل، طياره على الاخر. هذا seafood beer، مش عارف. الطفلة عطاتني كعبة side eye لما ترحمش. حسيلو The Obst Nothing is flavors of Jerusalem. ليه flavors نتاع القدس؟ بلي خلينا نشوف شنو عندهم نتاع القدس. فلافل طلع، اما أنا القدس بالله. Mix. عندهم حاسيلو هذيك شو اسمها لبنانية، بابا غنوش، وهذيك فلافل، وهذيك مشاوي، وهذيك côtelettes مشويين، هذيك متشدرة مش عارف تتحس حتى اسمها بالعربي. وبيتزا. كان يطلع مول الحانوت هذاك هو المحل اللي يخدم غاديكية ظاهر معناها مش وحدة، اما يمكن يطلع الحانوت هذاك يهودي غادي. وين تكون المشكلة؟ خاطر بالحق معناها يسرقوا الأرض وزيد يسرقوا ال culture، يسرقوا كل شيء. هذا الله خير. مش عارف غادي كيف. فما تيرياكي، سوشي، سي شيف. برجولية برجولية نحب ندخل بحث شكون نعمل معاه فازيات برجولية. هاش نشوف نلقاوشي حد. هذا سوشي مسكر، تيرياكي يبيع زادة. هذا شنو يبيع؟ هذا سي شيف، سي شيف يبيع bolognaise. لا، bolognaise ما نجمش ناكلها هوني. علاش؟ في الفيديو تعرف علاش ما نجمش ناكلها هوني، على خاطر ماشي للبلاصة الأم، l'original، معناها l'origine نتاع هي وين جات ال bolognaise هذيك. تيرا ني ني ني. الحق نتاع ربي مش ما خلاش انتباهي. طبعا زدت كي عملت check-in برشا حاجات صاروا، وعديت على الديوانة. توا برشا حاجات صاروا، منهم انه ال trépied اللي نصور بها تكسرت، انا توا نصور فيديو وش اسمه. في باليش اللي Wizz Air تطلب انه تعمل check-in en ligne قبل 3 سوايع من الطياره، واني ما في باليش به. حتى كي دخلت لل site معناها ما ركزتش فيها الحكايه، خاطر مش في بالي هاكا نعمل check-in مادامني في المطار، ما هوش جاربني حتى شيء. ما راني انه ندخل والله مستانس، حتى مستانس نبرفن هوني ونتعدى. اقسم بالله لا عاد عندي حتى لوكا باش نعمل حتى شيء. قالوا لي انه لازم نخلص 50 اورو، معناها هذيك نتاع check-in، خاطر انا ما عملتش check-in en ligne. قالت لي تخلص 50 اورو، ومن بعد لي زادت قالت لي اللي ريت حتى كيش نخلص ال 50 اورو باش نقعد واقف قدام ال gate. شوف وشوف تعديونيش، خاطر الطيارة overbooked، خاطر الطيارة معناها معبيه الكل. ظهر لي قالت لي تقف قدام ال gate وتستنى، كان فما بلاصة يركبوني، كان فماش ما يركبونيش. انا هكا tout simplement معناها هكا ما نعرفش شنو يصير. هاني تو قاعد ماشي لل gate حسيلو. اقسم بالله نحس في روحي طارت لي من كل شيء، اما normal لعل فيها خير. وكاو برا تنشوف كيفاش. حسيلو مسرحيتك كي نهبط نحكي لكم. We good, we good. واخيرا اول خطوات في بودابست، الدولة رقم 9. ان شاء الله نمشيو ناخذوا البوس وبعدين نوصل وسط البلاد، نمشي نعمل check-in في ال hostel ومن بعد نشوفوا حكاية الناس. كون نمشي نخرج، لازمني نمشي نخرج خاطر جيعان، لازمني نمشي ناكل. Donc voilà, on va voir. هذه بودابست صغير الحق، مشكل كبير برشا، ممكن اني ما شفتوش، اما normalement ناخو 200 و 200 E والا 100 E، زوز يوصلوا، واحد فيهم اكسبريس والاخر لازم نبدل. On va voir شنو نشوف شنو ناخو. حاسيلو تنشوف. وي حاسيلو هبطت من البوس، ما عنديش حتى فكرة اني وين ماشي. تفرج تفرج اخي، شنو هي هذا محل؟ فهمنا. Okay. Okay. Sorry. Which? Sorry. I'm sorry. Which to the city center? This or this? This. Okay. Thanks so much. Okay. لمحة أولية على الترام تاعهم برجولية nice، مش خايب، زين الحق. وال ligne متاعهم كيما سان بيترسبورغ وين كنت نمشي قبل، معناها بالحق ال lignes متاعهم منظمين و normalement يهزك وين تحب انت في المدينة كاملة. حاسيلو صباح. ما ليلة تعدي تقول معزوفة غنائية، واحد يسكت الآخر يشخر. ما ليلة ما نجمش نوريكم الفيديو خاطر وصلت مأخر، العباد الكل كي راقدين. اما طن كي نرجع نوريكم كيفاش بت فكوش علي في صندوق حاسين لطوق ماشي نفطر نوريكم. هي ولا هكا تكون ال journée متاعنا فات. نبداو نهارنا، فطرنا الليلة هوني ب10 أورو للفطور، يعني الفطار وحده يعمل يجي 5 أورو. زين، let's see. يلا، عندي نهار بركة كاو في بودابست، لازمني نعيشو correctement. يلا حاسيلو بودابست اختارت انها تكون حزينة اليوم، واختارت انها تبكي على النوم، اختارت انها تمطر اليوم مش تبكي. المطر تصب يا معلم، ومش عارف يعني حاطين في ال météo انه نهار كامل باش تصب المطر. حاسيلو نظرة أولية على بودابست الولاد، كيف مدينة أوروبية، l'architecture تحسها هي نفسها. مش عارف تحس فما حاجة spéciale الحق، غير انه كمشة من القمامة يعني متعدي قدامها توا. كياسات مش لك الكل، تحس البنية التحتية نتاعها هي هي. بودابست مقسومة على زوز، بودا وبيشت. بلاد ال partie اللي يعني فيها توا اسمها بيشت. مش عارف، normalement هذه هي ال partie الكاسحة اللي فيها. اخي منين متعدي يعني؟ يو مش متعدي لا passage لا piéton لا حتى تاكسي، الشعر انا هازت. مش عارف، متعدي قدام حانوت عجبني، مش عارف نتاع شنو. مع بعضنا ايه، قهوة اسبريسو، نعمل اسبريسو ونجي الولاد، لحظة برك. الريحة مش normal يا الولاد، عندهم الباقية هوني بالحق ريحة غير عادية. قهوتهم برجولية، قهوتهم كاسحة على الاخر، وهذيا كما قاعدين نشوفوا شوكولاتة وسكر محاور. والله الحق متاع ربي بنينة، اما مش سخونة، اما بنينة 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 على الاخر. هذه ال vue، مطر تصب، حاسيلو سوبر بودابست. المتروات هوني في بودابست presque كيما سان بيترسبورغ وموسكو، كلهم اللوطة تحت الارض. وش اسمه، حتى المترو بيدو كيما سان بيترسبورغ بالضبط بالضبط، ما فماش حتى فرق. اصلا جاب لي الحنين الايامات اللي قبل، عرفت، في سان بيترسبورغ. اما محلاها والله، محلاها على الاخر، المترو منظمة نظيفة مريقله على الاخر. اما السبب اللي يكون انه المتروات الكل كي تشبه لبعضها، نتصور انه خاطرهم كانوا في l'USSR، كانوا في الحزب كانوا تابعين الاتحاد السوفيتي، هيك علاش نتصور كلهم كانوا خايفين في الحرب البارده، donc بناو المتروات نتاعهم الكل اللي كانوا تحت الارض. اني توا باش نمشي لل market نتاع ال locals، فما market نتاع touristes، market فيه مكتوب عليه بال anglais مش بالمجري، ما نمشيلوش صاحبي. هذه ال market اللي نمشي له تو نتاع ال locals، نتاع المجريين هكاك يعني، ما نحبش. هذه sortie G، يعني normalement ناخذ sortie F، apparemment لازم ناخذ sortie F، لازمني خاطر نخرج على ال market بالضبط، هذا يمشيش يبعدني. هي sortie F. انا اسواقهم هكا معناها كلهم هذا نتاع locals. اصلا حبيت يخزروا لي بطريقة غريبه، معناها كيفاش اني ندور هوني. apparemment نشوفوا نعملوا طلع شنو يبيعوا، شنو فازات. اما هوني ظهر لي ما يقبلوش بالكارتة صاحبي، لازم يبدا عندي كاش، واني ما عنديش كاش تو. اما تنشوف كالعادة لحم خنزير، مرقيز، غازيات. والله كبير ال market هوني، لا محالة مش صغير، اما nice nice nice. هذه تبيع في الكتو فازات. هذه ملفاي، لا لا مش mille-feuille، gâteau. هذيك ال roll شبيه هكا، هذا شبيه هكا العجينة هذه. هذا ظهر لي حاجة كالجبن، والله غريبة، أول مرة نشوفها. هذه yaourt naturel، والله يشهي الياغورت. قداش الياغورت أختي؟ Hello. Hi. Can I pay with card? Card. كارتا. كارتيو. Okay. How much money? Yogurt, yeah. Yogurt. مش عارف الاسوام هي حاطتهم لنا، باش مدت لي ال calculatrice. برجلي تشهي الياغورت الظاهر. Give me one, yeah, please. I will pay with card. Card. Yeah. My phone. I film myself. Nee, not you. What card? والله خذيت حاجة ما نعرفش حتى شنو هي. أما حاجة عجبتني. Okay? Thanks. خذيت ياغورت مش عارف شنو هي، نجربها. So nice. Have a nice day. Ciao ciao. حسيلو الحاجة مش normal. برجو اللي تشوف حاجة هكا عنب fraîche، دنيا كل كيف fraîche، قرع fraîche، كي حتى العظام fraîche، الصح بروتين صح. وتورج ما شاء الله، معناها بالحق الانسان يشتي ويقول شو معناها سبحان الله. فديت من حاجة المعلبة اللي تبدا كل شيء في بكوات هكا، شو محلاه هوني. برجولية ذي مش normal، عنده فازات حاجات مش normal. خلاص عندهم فازات كيما نحن في تونس، هذه عندنا منها في تونس نسيت اسمها، اما مسمينها ايديستي. مادام فما كلمة تي مادام تتاكل بالتاي هذيك apparemment. اما تفرج مثلا الجتو هذيا شو كبرها، كبيرة برشا معلم. بونكس البيتشي ايه. It's so good. الحاجة قتلي ما تصورنيش اما صورتهم بكري ما normal. ما شاء الله تفرج حتى الزوزة تفرج كيفاش يبيعوها في الصندوق الزوزة. اي والله عنب بشهي والله مش normal والله بالحق. برجولية جاتني الميدان متاعي تو. ذي الملح ذي برجولية عندي برشا شهية والله، جاتني للميدان متاعي يا حاجة. يعني برجولية ما عادش حسيتها مش كل طيارة برشا، وزيد اني تو شبعان الحق. فرج صح والله، تشوف حاجات هكا كيما في تونس نحب هكا خضار دنيا، مش كل شيء معلب، كل شيء معلب الزحتي الواحد يفد، اقسم بالله يفد من المعلب. فرج يحضر في السبول هكا ويركح فيه، فرج اللوز الزوزة 5500، انت زوز اورو 50,000، معناها 12 اورو، نقولوا نحن 13 اورو الكيلو، معناها presque 40,000، 43,000 الزوزة يبيعوا فيها. اللوز zone 35,000 هكاكا. والله اسوام غالية ورخيصة، من عاش الاسوام في تونس الحق. هذه تبيع في الشوكولاتة فازات هكا حلوة على الاخر. وهذا الشبت. غادي مش normal هاك. غادي كي يبدا مقرصينهولك في بلاستيك، يقول لك اشري، دلاع من غير قلوب. وبعدين يقول لك يجي يشري مقرطس كيكه في البلاستيك. هادي فديت من البلاستيك وفديت من الحكوك. والله ترى الحوت عندهم، الحوت هذا ما نعرفوش، ما مش frais. قرنيت 5000 الكيلو، 5000 معناها presque 12 اورو ونص، 40000 presque كيما تونس ولا تونس ارخص الحق. قرنيت في الموسم نتاعو يوصل حتى 20000. مازال الفوق وفازيت وكل شيء، في برشا فازيت السوق هذايا. هون يبيعوا ها هيك الجماعة. هوني حوت هذه هكا عطار. والله كان اني touriste يا صح، كان اني هكا. هذه شنو تبيع؟ هذه تبيع ظهر لي كل فطيرة مجاني. والله لاني جوعان طبعا، نمشي نعمل دورة ونرجع لها. كان شي كل فطيرة كلا بالجبن نتاعهم، بمبلوني بالجبن يعملوها. بمبلوني نتاعنا، فما اللي يقول له بمبلوني، فما اللي يقول له فطاير، فما اللي يقول له سفنج في تونس، ما نعرفش. اما تتن تن تتن هذوما الصوصيات والله. كرشوت هذه مانغاليسا سلطة ترانا حسير. والله nice nice. بودابشت الحق نتاع ربي، ريتني سمعت كعبة بودابشت نحكيها كيما ال local، معناها جماعة تحكي بودابشت هوني مش بودابست. تتن تن تن حسيلو هذيك هي normalement خضرة وغبرة. أوه، محلاه الفلفل هذا، والله أول مرة نراه فلفل هكا، والله أول مرة نراه، حتى الفلفل هذا أول مرة نراه. ما يستهوينيش هكا يبدا فيترينا واحد ما يشجعني. حقا بودابست معروفة برشا بالهريسة، راه عندهم الهريسة كيفنا نحنا، ثوم وفلفل صاحبي يحبها على الاخر، ومعروفين اصلا هما ياكلوا برشا حر بودابست، مش بودابست هنغاريا كلها، المجر كلها ياكلوا برشا حر. نطلعوا ل l'étage الثاني يظهر فيه برشا فازات حلوة على الاخر، هنشوفوها. يلا نتقابلوا غادي. We back with the tripod bro. حسيلو السيد هذا شريت من عنده ال tripod هذيا، هي 2950 فورنت. حسيلو عملت معاها التقنية متاع الأمهات التونسيات، قلت له 2000 شحطوا بها ترجع. أصلا هو من فيتنام، معناها مش من هنغاريا. المرأة ليش باتك حل. حسيلو عطيته بها، عطيته كعبة 2000، ما عملش بيك. عرفت لك الغزرة ما تاعش بيك صعب هيك. هو في الاخر تفاهمنا في 2700، غلبني الحق نتاع ربي، ما طيحتلوش برشا. حسيت بالرغم كنت نجم نطيح له اكثر، ما ضرب كمية معناها باقي رخيصة presque 6 اورو. باهي ماهيش خايبة tripod، nice it's nice. وزيد boucherie عجبتني، ماهيش خايبة، طويلة نجم نكبر فيها، نجم نصغر فيها، نجم voilà. هذه ال market صاحبي، نشوفوا نكملوا نعملوا دورة نتاعنا هوني، نعملوا طلة. وزيد برجولية خير هكا، ال vue خير برشا تحس كيك ولا والله برشا. l'étage هذاك اللي كيما فيتنام بالاخر ندخل نعمل كحل هوني. يبيعوا الشراب، hello يبيعوا الشراب هوني. والله مش عارف هوني ايه عطرية هذا، بليش مش نشري منه عطرية، ما حشت بحط شيء. اما خلينا نطلع نطلع على الاسوان صاحبي وكل شيء. الحق تحسوا Asian market هذا، حانوت متاع اسيويين. هي الهريسة اللي قلت لكم عليها، هذه هي الهريسة متاعهم كيما الهريسة متاعنا بالضبط. يخدموها فلفل، فما نوع فلفل spécial صغير ويحطوا معاه الثوم. نحن نزيدوا معاها راس حانوت، مش عارف هما شنو يزيدوا معاها كفاحات، اما ظهر لي فلفل وثوم هكا يخدموها هريسة عربي. والله nice برشا برشا. اما اني نحب نشريها ولا نحب نذوقها، معناها تخدمها مراة كبيرة كيما العزوز اللي ذقنا من عندها اللي غلط par exemple. زيد اغزر لي انت. Hello. No, no filming. No, okay. I film myself. حسيلو اني يعمل لي ما تصورني، واني الوحيد واني صاحبي نرتع فيها في ال market عندهم، اقسم بالله شيخ وحدي كاك. déjà كنا فيه القسم هذا، القسم هذا déjà كنا فيه. عندهم برد وفازات. حاج عسلامة. حاسيلو يسبوا فيا في داخلهم كيفاش قاعد نصور، يعني ما يهمنيش وجهي في هذوما. شو اسمه هذوما؟ كل الملح وكل شيء. والله مش normal. برجولية عندهم هذيا برجولية كرم، مش عارف باش مفوحين. نحب نجربوا الحق نتاع ربي، مش عارف est-ce que تعطيني نجرب ولا. Hello. Can I try? Try. Thanks. Salty. Thank you. وهكاك صاحبي يكونوا جربنا حاجة بلوش. حبك ديما كيك وجهك فيك فيك تحسها كوشة. حتى نمشيو لواحد أخرى نجربوا حاجة أخرى. حسيلو والله العباد اللي يغزلوا لي يقولوا شكون هو الحيوان هذا اللي صورك. لا علي بر نخرج هاي نفصل حاس روحش ناكل ريحة. Donc هاي الهريسة اللي قلت لكم عليها، ريتها نوع الفلفل اللي يستعملوه هذايا، هذا هو اللي يستعملوه باش يعملوا به الفلفل نتاعهم، الهريسة نتاعهم، ويستعملوا ياسر بابريكا. معناها شوف البابريكا بانواعها صاحبي عندهم، هو déjà معروفين معناها بالثوم والفلفل، يستعملوا برشا انواع. شوف فلفل هكا فلفل هكا، والله nice. حس في روحي في دار عربي. انا شوف عندهم الهريسة بانواعها، اما برجولية ما نتصورهاش كيما الهريسة متاعنا. الهريسة متاعنا وحد، الهريسة العربي متاعنا بالراس حانوت بالثوم بالدنيا متاعها، شي تجي تقارنها عاش موكم باهي متاعهم هما زاد الحق. والله ماني عارف زعما نجرب، زعما برجولية مادام نبلوش نجرب. Can I try? Thanks. Mixed flower honey. مادام مكتوبين بال anglais نتصور مجرد les touristes اللي كيف، برغم اني مش touriste، اما اللي اكثر واحد شاربين منه هو هذا. بنجربه من هذا، بالرغم من عش chestnuts هذا ما نعرفش شنو هي. طيب انزل. إيه. نجربوه. بسم الله. عسل، عسل والورد نتاعو درا شنو ما فهمتوش. الحق معناها قوي لما حدا. Yo, thanks so much. تشاو. هي تبيع كل شو اسمه؟ هي كورتيز ولا كل هي عجينة. Hello. هي عجينة تدور، اما normalement يطيبوها على الفحم، هذه ماهيش قاعدة طيب فيهم على الفحم. هما يطيبوهم بالسخانة donc ماهيش بالطريقة traditionnelle. اما normalement يطيبوا بالوحدة، بعد اللي يحطوا عليه السكر وقرفة، ولا تنجم تحط عليه حاجات أخرين. قداش هوني؟ بالفين. اللي هي العادية سومها العادي معناها مش ال touristique 700 600، معناها شوف قداش يزيدوا انت لل touriste، فرق كبير، فرق كبير. واني ما نحبش نطيح فيه ال trappe هكايا، صحيح معناها في بلاصة مش normale وكل شيء، اما اني واحد من الناس ما نحبش نحب. والحق زاد ماهيش traditionnelle، معناها ماهمش كلي في اللي يطيبوا بها على الفحم وفازات وكل شيء. شنو هذه؟ ليش ما زحمة عليها هذه؟ يعطيك الفلفل، يعطيك الفلفل هذاك. رواسة والله شوف هاي بيعطيك الهريسة والفازات. ثم شنو؟ ثلاثة أنواع متاع هريسة صاحبي. هذوما هريسه وهذه حلوة وهذه العادية. قداش؟ تصورش كان فكرة باهية. نشوفوا حاجة من الحاجات اللي نجم نشريو من عندهم. شنو هذا؟ هذا يبيع ياغورت. بلي قداش الياغورت هذا عنده؟ bro الياغورت عنده ب2000. هذا اني شريتها من بكري ما عندك المراة كي 670. هيك علاش ديما نقول لكم ديما امشيو لل markets اللي فيهم معناها ال locals منين يشريو العباد نتاع البلاد. اكيد تمشيش لل touristes نتاع و déjà نخرج ما يعجبنيش برشا ونقلق يعني كي نلقى حاجات كيما كان. حسيلو وصلنا توا لنهر الدانوب كيما قاعدين نشوفوا رايا مطر حسيلو فرحت بيا على الاخر. واللي هما نهر الدانوب هذايا قبل ما كانش موجود الجسر هذا، كانت بودا وحدها وبيشت اللي ورايا وحدها. بعد اللي جاء ال king نتاعهم ايفان ولا ايستفان ولا كيفاش كانوا تقولوا هما بالضبط، قال شو نحقق الحلم هذايا نتاع نربط بودا وبيشت مع بعضهم، منين ولات اسمها بودابيشت. وصنع الجسر هذا في اواخر 1800، اواخر القرن 19 normalement. ومن وقتها ولاو برشا جسور معناها موجودين في بودابست كما قاعدين نشوفوا غادي كاين جسر ورايا زاد جسر. الجسر هذا كان ديما حلم لجماعة بودا وبيشت باش يربطهم، خاطر قبل كانوا دولتين معناها كل واحدة وحدهم. من ال king هذاك فهمتني شو اللي جاه وحي ولا الله اعلم، قال خلينا ناخذ بايدي زمام الامور ونصنع لهم جسر بالله الجماعة هذوما. صنع لهم جسر وربطهم زوز مع بعض. تو هذيك نحكي لكم كا والمطار توا ولات تجبد توا، donc لازمني نفصع ونتخبى في بلاصة. تو عندنا الجولاش هذوما تحس مازالوا طيبة، مازالوا ما خلوش. جولاش جوي صاحب الشيء هذا جوي the real جولاش. اما ريت bro كاتبينهم بال anglais والاسوان باليورو باش تعرف اللي انت هاي الهريسه اللي قلت لكم عليها هذيك هذيك تحطها في الجولاش نتاعهم. جولاش هو شوربة اللحم، شوربة السنارية واللحم. اما حسب ما قريت في الانترنت اللي هذه تبيع الفطيرة اللي ريناها من بكري، اما الفطيرة هذه اوني لانغوس، اما شوف الاسوام معناها بالحق triple ولا triple الاسوام اللي ريناها في ال market نتاع بكري. لازم تحس ان يعملوا لهم برشا فازات، هذه بالنوتيلا وهذه بالمعجون ودرشني اوريو، برشا خزعبلات الحق. واللي هو معناها originalement تتعمل لي كان بالجبن. اما عجبتني فازة انهم كيفاش يقدموا الماكلة نتاعهم هكا، معناها كيفاش تبدا حاضره قدامك وانت تعجبك. مثلا ساندويتش هذا 6900 presque 50,000 معناها الساندويتش هكا. مع هيك نشوف الاسوام بالحق هوني خيالية معناها touristique على الاخر، تحس روحك ماكش في بودابست وكل شيء. اما كبلاصه مزيانه اخويا، كيفاش هو ال market محلاه هكا وكل شيء، اما touristique وين الحق نتاع ربي مش جو الشيء هذا، ما نكذبش عليكم معناها. Hey. Englisch? Deutsch. Deutsch? Ich spreche auch Deutsch. Also ich wohne in Freiburg. Schön, schön. Danke. Also ich mach Videos in YouTube. Also und hier zum Ja. Studium? Hier in Budapest? Nee, ich studiere in Freiburg. Aber ja. Genau. Ja. Das recht. Ja, gell? Das ist richtig. Ich liebe Freiburg. Ich auch. Also danke, schönen Tag noch. Ja, ciao, ciao. Danke. واو برجولية محلاه ال view من هون يعني. محلاه على الاخر، محلاه برجولية ال Markt، محلاه ال Markt. علاش نحن ما يبداش عندنا هكا Markt تابع street food نتاعنا؟ رانا والله مش normal، راهو بالحق مع street food في تونس والله نهبلوكم street food. صح لازم، صح والله راهو لازم وزارة السياحة، لازم وزارات الكل كي يتفقوا مع بعضهم باش يخدموا حاجة صح، حاجة كيما هيك والله لا تتكلف. جيب اي صبخه من الصبخات نتاع تونس وحط فيها هكا وجيب العباد اكري لهم البراكات simple، واخدم على ال marketing وجيب ال touristes لل Markt هكا وتشوف كيفاش يتشهر. راهو العباد تجي لبودابست juste على خاطر ال Markt هذا ساعات باش تجي تجرب الماكلة هون، خاطر هو كي يجي ال Markt هذا يلقى الانواع نتاع الماكلة اللي كان وراك تشوف الاسواق معناها تلقاه يحطوا fois 4 fois 5. خاطر انت حتى كان تعمل Markt كيما هكا راك باش ماكش باش تعملوا للتوانسه، باش تخدم على ال touristes. touriste باش يجيك لل Markt كي juste باش يجرب الماكلة نتاع تونس الكل كي، علاش هو يقعد يدور من بلاصة لبلاصه؟ انت جيب له الماكلة الكل كي فرد بلاصة. برجولية ما نحبش ندخل في اللغة هذيا نتاع يزيو يعيشوا ودرا شنيا، وما نحبش نقول الكلام هذايا، اما بالحق شيء ينغر اقسم بالله، شيء ينغر. تشوفهم هما زح كيفاش ونحنا كيفاش، والله قسما بالله تنغر. By the way هذه اللبسه التقليدية نتاعهم في بودابست، عندهم نهار كل ال king نتاعهم قرر انه يوحد ما بين بودا وبيشت، يلبسوا فيهم اللبسات هذوك ويمشيو يشطحوا في الشارع وكل شيء. ما نعرفش النهار عليها بالضبط، هم عندهم نهار كيما هكاك. Voilà بالحق معناها تجي انت Markt كيما هكا تشوف انت التاريخ، تشوف التراث، تشوف ال culture، تشوف الماكلة، تشوف كل شيء. حتى الريحة تحس روحك في هنغاري، الريحة نتاع الفلفل هي الفلفل المرحي. حاصيلو بري هذه كان ال Markt نتاع بودابشت. مزيان على الاخر، تجي تشيخ تعمل كيف خويا، بالحق تعمل كيف والله تعمل كيف. فرج محلاه بلي امان، فرج محلاه مش عادي بالحق، مزيان على الاخر. تو ان شاء الله نوصلوا نعملوا حاجة هيك، خاطر بالحق نتمنى اني نجي نهار لتونس نلقى معناها فيها كل شيء، بالحق نحب فيها كل شيء، نجي البلاصة نلقى فيها كل شيء. توري انت touriste تونس، توريه تونس شنو، مش هو يقعد يدور في بلاد عربي. صحيح l'identité نتاع البلاد العربي، اما لازم بلاصة كيما بلاصة دي باش يعرف ايش ياكل، يذوق كل شيء. حتى ال youtubers، حتى العباد كي يجيو يجربوا الماكلة نتاعنا تتشهر. هيك علاش حسيلو. يلا نتلاقاو في بلاصة اخرى. Donc مشيت بس في بالي عشان ناخذ جولاش، في بالي بها باللحم البقري، هي تتعمل باللحم البقري اما من الاول تتصوطى بالبيكن، يعمل لي donc ما نجمش ناكلها، donc خذيت حاجة اخرى بالدجاج عندهم وكهو. Sinon ال restaurant مزيان على الاخر، شفته في الكوبر مزيان على الاخر ال restaurant، ما نجمش نصور خاطر عباد. Thanks so much. العباد قاعدة تاكل ما نجمش نصور. ال restaurant مزيان مزيان على الاخر، donc كي تهبط الماكلة بتاعتها كيلو كان صدقني ربي. خذيت جولاش ما نجمتش ناخذ خاطر مطيب بالخنزير، donc رصات خذيت الحاجة دي اللي هي tagliatelle normalement، والا حاجة تشبه لل tagliatelle، حاجة تشبه للباستا، معاها فخذ بطة je pense. Donc نشوفها كيفاش ونعطيكم رايي. حسب جربوا الباستا اللي هي ماهيش باستا، فهمتهاش شنو هي اما apparemment. This everything is chicken. Yes. برشا معلومات ما فهمتهاش. حاجة باستا، أما نوعية تاع باستا مسموطة ومعاها خبز بطة. نشوف باش نطيبو البط، نرجو بيه تحفونا على الآخر. بسم الله. You see the green bean is also regular here, and we have a mushroom stew. هي بنينة على الآخر خبز البط. مش مستانس ناكل البط، ديما نراه في الجردة، ما يعجبني منظره، ديما نشتهيه، جات الفرصة اني ناكله. بنينة بنينة ياسر. بسم الله. Okay, normal or half? I'll ask chicken paprika. Paprika. بنينة بنينة صراحة. I'll go for chicken paprika normal. Or I go. برجولية كانت بنينة، أما الخس هذا خس ولا الله أعلم شنو مطيبين وهكا sauté ولا كيفنية، ما عجبنيش برشا. أما الفخذ برجولية بنينة على الآخر، بنينة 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 على الآخر. والمقارونة pâtes زادة بنينة، فيها ماهيش كيما المقارونة أما pâtes spéciale بنينة على الآخر. طلعة مشيت لل partie متاع بودا وطلعت طلعة مش normal و vue مش normal. فرج صاحب، خلينا نبعد هذايا فرجك ال vue صاحبي، تعطيك vue على بيشت الكل اللي كاين. نقلب لكم الكاميرا نوريكم خير. تعطيك ال vue على البرلمان اللي هو هذا، تعطيك vue على البازيليكا متاع ايفان، على ال bridge، على كل شيء، تعطيك vue على بيشت الكل اللي كاين. هانا باش نزيدو نطلعو توا، نزيدو نطلعو الطلعة ذي، فما طلعة توا ان شاء الله ال vue تتحسن. المدينة كاملة هوني معنا برشا. تعطيك ال vue على بيشت الكل اللي كان هوني. فما نسر، محلاها على الاخر ال vue. أول مرة نشوف في حياتي حاجة كيما هكا، مانيش مصدق والله، والله مانيش مصدق. شوف شوف bro، شوف bro، ما شاء الله، شوف يا مش normal. راهو بالحق التليفون ما ينجمش يصور الحاجة اللي قاعد نشوف فيها، والله بالحق مش normal. معناها انت عندك نهر الدانوب من هوني، عندك ال vue على بودا من غاديكايا، تتلفت منها تلقى الحاجة العظيمة ذي، والله العظيم ماهيش normal، والله أول مرة والله بالحق. الحمد لله، الحمد لله اللي وصلت نجم نشوف حاجات كيما هكا في حياتي. وهكا نكونوا وصلنا للبلاصة اللي كيما قاعدين نشوفها، معناها صبابط حاطين عليهم ورد وأسامي متاع عباد ظهر لي. bring them home، نعرفش كان سمعتها الكلمة ذي قبل ولا باز راكم سمعتها. يجي وظهر لي حاسيلو هذوما هكا على طول النهر متاع الدانوب. شنو هي الحكاية متاعها هذيا؟ قال لك يا سيدي يا ابن سيدي اللي في الحرب العالمية الثانية عمك الشلغمي ما هو كان الشيء متاعه واصل حتى الغرب أوروبا وكل شيء. قال لك هو في البلاصة هذيا، معناها في المكان الجميل هذايا على البرلمان وعلى ال vue اللي قاعدين نشوفوا فيها كيما هكا. قال لك الجماعة نتاعو قال لهم شدوهم وقفوهم على النهر كيما هكا بالضبط، معناها وقفوهم على النهر غادي كايا. قالوا لهم نحيوا صبابتكم، ومن بعد اللي ضربوهم بالرصاص وطيحوهم في النهر. معناها هما واقفين هكا ضربوهم في الرصاص، اما قبل ما يضربوهم قالوا لهم نحيوا صبابتكم. علاش قالوا لهم نحيوا صبابتكم؟ قالوا لهم نحيوا صبابتكم على خاطر صبابتهم غاليين اغلى منهم. يعني الحق نتاع ربي ما نشجعش اي حاجة، معناها تشوفهم هما كيفاش هما صار فيهم في التاريخ نتاعهم، وشنو الحاجات اللي صار بيهم، وهما كيفاش عاشوا، وشنو وصل بيهم الشيء، وتراهم هما نفسهم قاعدين يعاودوا في نفس الشيء هذاك في غزة، في لبنان، وفي كل شيء. معناها ما عندي ما نقول، معناها غير انه كي تعيش محروم تعيش ناقم، تعيش ناقم على برشا حاجات. وكي يبدا التاريخ نتاعك انت محروم فيه برشا حاجات، تنقم على اللي عنده حاجة باهيه وعنده حاجة ما خير منك. donc voilà، معناها شوفوا فيهم يقتلوا فيهم عادي، واني راهم يجيو معناها يحطوا لهم memorial نتاعهم ويشعلوا الشمع ويحطوا الورد وكل شيء. برجولية بودابست صاحبي تبدلت، تبدلت مش normal من نهار لليل، الدنيا كل كي ضوات. من بعد هذيا خرج في الدنيا الكل ضوات، مش normal والله، محلاها وليت مش normal. دقيقة 90 لقيت goulash. Finally, finally, finally. Normalement شوربة نتاع اللحم بقري صورة بنينة على الاخر، جربها هاي، يلا بقى. بنينة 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 على الاخر، بنينة على الاخر، بنينة على الاخر، بنينة على الاخر، مش عادية والله. ما نجمش نصور، الله غالب، tripod كسر، زيد طاولة صغيرة وزحمة. بنينة على الاخر. نكمل ناكل ونمشي طريق المطار توا للبلاد رقم 4. يلا see you في المطار، نحكيو في المطار. يلا bye bye. هكا نكونوا تعدينا الديوانة، مش ديوانة، تعدينا ايه صحيح الديوانة نتاع بودابست باش نمشيو للبلاد رقم 4 اللي نحنا توا ماشيين لل flight. أما قبل ال flight فما حاجة مهمة ياسر في ال free shop، اللي هي لازم ديما تجي لأغلى بارفان وتجي تجرب منه. جرب، راهو انت client، انت تحب تشري، لازمك تجرب. Donc تصير عملية بحث معمقة جدا على أغلى. هذه تظهر غالية. Okay, 1 million, why not, looks good. هذه معروفة، normalement نجربها. Nice, smells good. مازال normalement مازال، قالك ساعة كاملة باش يحطونا les infos نتاعنا، ساعة كاملة. قلقنيش، هاني قاعد نمشي نقعد شوية ومن بعد نرجع له. Oui يلا نتقابلوا إن شاء الله في البلاد رقم 4 إن شاء الله. يلا peace. وهكا صاحبي وصلنا للبلاد رقم 4 في الرحلة نتاعنا. ولا رحلة. خطواتنا الأولى في بولونيا، ناخذ البوس نمشي لوسط البلاد ومن بعد نمشي نعمل check-in normalement، والا ندور ومن بعد نمشي نعمل check-in. يلا تنشوف. حتى بولونيا هاي طلعت حزينة عليا، هاي قامت تبكي زاد، هي مطر تصب. اما نظرة أولية على بولونيا، البلدان معناها المباني كل كي حمر، تحسهم معناها كيكة عاملينها ك standard ولا فاز كيما هيك. Déjà هما من اسم من اسامي بولونيا اسمها La Rossa، La Rossa معناها الحمراء. وقالوا معناها قالوا اللي هي الحمراء خاطر المباني نتاعها حمر apparemment. Nice برجولية. عندهم الفازة هذه هكا متاع ال portal، معروفين بها زادة برشا في بولونيا. 63 كيلومتر من ال portal هذا عندهم، معناها تصور برشا. وهكا تحس حوانت صغار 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 هكا شوية شوية شوية، اما متحفنين متحفنين. ماشيين توا لوسط البلاد ونشوف لازمني نفطر الساعة، هاني نلقاش شي حاجة هكا تركينة مزيانة تنفطروا فيها. يلا تنقابلوا من بعض. باش ناخذ هذيا باش ناخذ معاهم قهوة، لازم نجرب فازات، عندي برشا فازات. Aggiungo due cappuccini. في كابتشينو وبريوشة، مش عارف كيفاش باش تطلع. بالنسبة القهوة دي معروفة على الاخر، اسمها تيرزي ولا شنو، باش نجربها. نحكيو عليها الناس كل كيف على الاخر، بالاخص الكابوتشينو نتاعها، جيت بالذمة عليها. نعمل فطير تحفون وبعدين نكملوا نهارنا. برجلة كاسحة كاسحة على الاخر، الكريمة ذي بنينة على الاخر والقهوة بنينة على الاخر، برجولية مش normal والله، كاسحة كاسحة على الاخر. هي ذي مش normal. تبدا تاكل فرحان بالحق، بنين بنين على الاخر. مهم. توا بعد ما شربنا القهوة وكلينا كعبة بريوش صاحبي، توا رجعت هي الحياة. كنت ميت والله، كنت ميت. كيما قاعدين نشوفوا معناها الحيوط، l'architecture ماهيش كيما اي مدينة أوروبية، كيما بودابست امبارح، تحسها مختلفة عليهم معناها بطريقة مزيانة على الاخر. تحس فما كطابع القديم مازال موجود، مزيانة مزيانة على الاخر. رجلي مازال جيعان، لازمني نمشي نشوف بلاصة أخرى ناكل فيها. والله نشوفوا حكاية أخرى، sinon نعمل اسبريسو ولا حكاية. يلا توا بعد ما كملنا كلينا، مطر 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 يا خويا، رزق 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 من عند ربي، كل ما نمشي لبلاصة تصب فيها المطر. حاسيلو اني تو باش نبدا الرحلة نتاعي من بلاتزا دي ماجورا، ان شاء الله يا رب نطقتها بالصحيح. Normalement هذه هي، هانيش نبعد الوحدة، هذه هي normalement هي البلاتزا دي ماجورا ولا حاجة كيما هكا اسمها. واللي قدامي هذا متحف نتاع فن، واني نحب الفن، نكذب عليكم ما نحبش الفن، juste على خاطر بلاش ندخل juste على خاطر بلاش. اما والله لا لا، معروف معروف، رجعت فيا الروح صح بعد الماكل. معروف المتحف هذا لازم نشوفوه، وزيد بلاش فماش علاش معناها ما ندخلولوش، نقدروا الفن نحن، فهمت؟ Donc voilà ندخلوا للسيد هذا وما عطيني نشوف حاجة ناكل، خاطر زدت جوعت بعد ما كليت هذاك الحاجة هذيك. الرجلة ما طلعش متحف، طلع كنيسة يا معلم. يا اخي شبيك وكل كذب عليا راه، والله ما نعرف يطلع كنيسة السيد ده. نحكي بشوية كالعادة خاطر كنيسة اما مزيانة، فيها كل فازات متاع العادة ذوكم في اي كنيسة نلقاوهم، هذوكم كل زخرفات بالبلور. كالعادة وين يصليو كالعادة هي نفس الحكاية، نفس كل شيء ديما، ماهيش كيما تشوفها قدامك كيما تشوفها هكا في التليفون. معناها قصدي خاطرها فما charme ما يتعدى كان كي تعيش اللحظة وانتي موجود، حتى حاسة الشم تدخل تلعب لعب معناها في الحكاية ذي باش تعيش l'expérience كيما هي. معناها طلعت غلط فيها برا، ما هو الحكاية اللي مقابلني هذاك هو المتحف، وهذاك normalement تابعو زاد، دي كيما نقولوا نحن البلاصة الأهم نتاعها اللي بالحق ما تهوينيش برشا حكايات كيما هكا، يهويني الماكلة صاحبي. بياتزا دي ماجوري، بياتزا ماجوري ولا حاجة كيما هكا. نتقابلوا عند الحكاية الجاية. بما أنه العبد لله من طبلبة استهواني الشيء هذايا اللي ريته قدامي، والريحة نتاعو مش normal. استهواني كالامار ب 18 اورو، تريل الحمراء اللي عنده ب 8 اورو، قاعد عشوش. عنده ما شاء الله الخيرات الكل اللي كاين. هاك الميني بيس هذاك، ميني بيس. حتى السردينة ب5 اورو، سيردة يقولوا لها اسمها زاد ولا حتى نحن نقولوا لها سيردة. واو سيردة بخمسة، أربعة أورو خمسين، معناها presque 15,000. حتى هذا أخونا تحسه يبيع زاد. هذا يبيع أرخص منه، السيردة بثلاثة أورو خمسين. وعنده هذه ما عمري ما ريته، من رخيص الشيء هذا، ما عمري ما ريته قبل. Pêcheria. ما عمري ما ريتو الشيء هذا، عينيه غريبة وكل كروفيت. عنده ال crevettes royales 29 اورو، عنده ال langouste، عنده ما شاء الله كل شيء. شوية ورد يا خويا، نعشق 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 خضرة، نعشق حوت، نعشق هيك أسواق خويا، مش normal والله. ما شنيا هذي؟ شباه تحسو عنده خبز spécial؟ شو الخبز نتاعها هذي؟ كيف ندخلوا لها هذي ولا كيف؟ نسأل اني شنو ندخل لها؟ بالطبيعة عندهم برشا حاجات هذوما، بالحق حرت حرت شنو نحب ناخذ فوكاتشا، ما فوكاتشا ما تجيش، توجع لي كرشي، خاطر بالحق رزينة ياسر. باش ناخذ من هذي يعني. Crescioni spinaci formaggio. Yeah, please, yeah. الحق عنده مش normal، تحسها كوشة authentique على الاخر، بالحق مش normal، مش normal. يبيعوا ذي شو اسمها هذه المعروفة بها بولونيا، تورتليني، هذه المعروفة، هذيش نذوقها من بعد، يعملوا بها شربة أصلا. يبيعوا برشا حاجات. لازانيا. حسيلو خديت هذيا في الاخر، حاجة تشبه للشباتي نتاعنا ولا حاجة كيما هكا، فيها السبناخ وفيها فرماج، مش عارف كيفاش باش تكون. ها؟ بنينة بنينة على الاخر. مش مغروم برشا بالسبناخ اما توا كي زدت كليت منها مش هي ناقصة جبن، كلها سبناخ. 5/10، ماهيش بنينة برشا. أما تتاكل. قال لك يا سيدي كي بن سيدك يا مرحوم السلامة، يعني بالرغم مش مغروم بيهم الحاجات هذوما، أما les deux tours هذوما هكا والله مانيش متأكد وقتاش بالضبط، أما الحاجة ال intéressante واللي جلبت انتباهي برشا tour هذا شمكم فيه، أما هما كانوا زوز كيما بعضهم راه، أما هذا ما ضربتوش كيما 9/11، أما طاح وحده على خاطر ال construction نتاعو طابت، أما كيما قاعدين نشوفوا مايل ومايل أكثر من البيزا، من كل وحدة نتاع البيزا. نحط لكم تصويرتها تو باش يوريكم العباد قداش تمشي بالمظاهر وكل شيء. هذا مايل أكثر من البيزا، وهذا مش مشهور قد ما هو مشهور البيزا، معناها هذاك علاش معناها أني جذب انتباهي. أما قالك سيدي هذايا باش تطلع له تحب لك 460 دروج، حاسيلو cardio بعد اللي كليتو توا، أما لا لا ما نحبش نطلع له برجولية، متعب الحق تحسه، sinon لا سايب علينا. عايزين نتلاقاو في البلاصة الجاية. الكرموز نتاعهم صغير هوني، هو الفلفل هذايا، الفلفل هذوما حر حر على الاخر، أول مرة نرى فلفل لونه كيما هكا. والله nice. هون الجبن هيا fromagerie. OK هذيك قاعد تعطي فيهم في guide، تعطي فيهم في درس، نحبش نكون rude وندخل معاهم. هذا جزار، هذه تبيع مقارونة، هاي المقارونة زح شنو هي؟ تورتليني هذه بال basilic normalement، هذيك بالريكوتا، هذه الظاهرة كاسحة على الآخر، هذيك تورتليني العادية. فرج بارميجانو، مع بارميجانو مش عادية. حسيلو حكاية والله حكاية. هوني معروفين ياسر زادة بالمرتديلا نتاعهم، كل نوع من السلامية ولا كنية. ذي كوشة. بحانوت عادي normalement. مش حاجة spéciale بهال هذه مملح برمجان وفازيت. كيس زيت زيتونة متاعهم، عندهم ال balsamique، ال sauce balsamique مش normal، balsamique normalement تنطق كيك ويخليوها اصلا تتخمر سنين كيما ال vin معناها، ومعناها بعد مدة يستعملها تقعد بالعام عامين، وكل ما تقعد كل ما الطعم نتاعها تقوى. ليش نبيع هاي كوشة هذه فوكاتشا تبيع هذه nice. وكل يبيعوا مقارونة هون. والله كاسحة على الاخر. ندخلوا هون ترى. هذا حوت، déjà ريحة الحوت ضربتني من بعيد. حوات هذا. عندك سبراس normalement، هذا سبراس ان شاء الله مانيش غلط، خاطر كان غلط فضيحة راني ولدت بلبل. عندك ال saumon، ال crevettes، المحار. هذه ما فهمتوش شنو هذا، ما عمري ما ريته قبل. والمو والله حاجة هايلة ياسر. حاسيلو هذه البيت اللي باش نبات فيها الليلة. هاي توا عملت check-in في ال hostel. هذايا فرشي. غالية على غير شيء، غالية على غير شيء. البيت دفعت فيها 40 يورو، حتى شوفاج ما فماش ولا فما شوفاج، وقالت لي ما يخدمش. حاسيلو المرأة ما تحكيش حتى anglais، تحكي كان italien. وتعمل لي كان فريزو، تعمل لي هكا غادي كي تعمل لي برا اجبدها فريزو، ما تحكيش حتى anglais، نحكي بالاشارات معاها المرأة. حاسيلو نشوف بالرغم هذا 40 يورو معناها. يعني امبارح في بودابست 10 اوروات بالفطور، هذا 40 يورو. لا علينا. وما لقيتش هوستلات، ما فماش هوستلات في بولونيا خاطرها ممكن مدينة صغيرة وكل شيء، mais خير من بلاش. يلا نتلاقاو، oui نرتاح شوية وبعدين نعاود نخرج. حسيلو ضربت فيها نومة مش normal. توا جا الوقت بق يا حبق. مشينا لأقدم بيتزارية في بولونيا من عام 1840. هاي ciao gracias. مشينا لأقدم بيتزارية في بولونيا عام 1840. البيتزارية هذه نذوق البيتزا المارغريتا، شنخا المارغريتا عادية. حاسيلو يجيب لي فيها من بعيد ونقول يا اخي شباها هكا، شباها كبيرة برشا هذيا، فهمتنيش وليت مش عادية برجولية من لا منظر عليها، ولا قصها لي لا حتى شيء. apparemment لازم نقصها وحدي، برجولية ظاهرة كاسحة على الاخر. apparemment لازم نقصها وحدي، ما فهمتش علاش. يعني خديتها موتزاريلا عادية مارغريتا عادية على الاخر. حبيت نجرب، حبيت نذوق الطعم نتاعها الأصلية معناها طماطم basilic وجبن موتزاريلا كهو. قصهم رجعتهم بالله. سيدو بسم الله. هي والله هي اللي جيت على خاطرها والله. pâte جديدة، طماطم simple، جبن ماهوش مستحضر، كل شيء مريقل، تجيك بيتزا بنينة مش عادية والله لا عليك. ياكل ونروح. لا مازال نجرب برشا حاجات اخرين في بولونيا. يلا نكمل هذيا ونرجع لكم. فما حاجة spéciale فيها راهي ماهيش normale. أول حاجة معمولة في four حطب، هذه أولا معناها فيها الحرقات هذوم يعطيك بنة غير عادية. الطعم simple على الآخر وبنينة على الآخر، الطعم غريبة الفازة أما كاكا بنينة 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 على الآخر برجولية. ماهيش احسن بيتزا كليتها، اما من احسن البيتزات اللي كليتهم معناها معناها في ال type هذا من احسن البيتزا اللي كليتها. فما في التركينة هذوكم كلا قاعدين هاكم على يميني توا، هذوكم هاني متعدي هو الشاماني. Hello، هو الشاماني متاع صاحبي تحب تاخذ لعبة من بعيد، قلت له لا. حسيلو هاني تاع ال uni متاع بولونيا، حتى نحكي لكم حكايتها، ندخل لها بالباهي ونحكي وين. حسيلو اللي حبيت نقوله اني اللي الجامعة متاع بولونيا يقولوا اللي هي أقدم جامعة في العالم، حتى كي تدخل ويكيبيديا تلقاها هي أقدم جامعة في العالم. في ظهر لي أول اكتشاف لها 1030 حاجة هكا. أما بما أنه أني تونسي نعرف اللي جامعة الزيتونة هي أقدم جامعة في العالم، معناها حتى كي تدخل ويكيبيديا ما تلقاش جامعة الزيتونة، أما كي تدخل تكتب التأسيس نتاع جامعة الزيتونة وقتاش بالضبط تلقاها في 730، وأصلا معناها ماهيش الأولى هي بولونيا، أصلا لا هي الأولى لا هي الثانية، معناها الأولى هي جامعة الزيتونة أقدم جامعة في العالم، وثاني أقدم جامعة هي جامعة في فاس في المغرب، ما نعرفش اسمها، أما في أواخر التسعينات 900 حاجة، حسيلو حاجة هكا. أما شوف هما معناها ردوها متحف، وفما قسم يقراو فيه يدخلوا له كل شيء، ردها متحف ويخلصوا باش تدخل تشوف juste جامعة اللي نحن جامعة زيتونة نتاعنا 730 même pas معروفة، معناها في الويكيبيديا ماهيش معروفة أصلا اللي نحن جامعتنا أقدم واحدة. كان كي تدخل تشرشي بالباهي معناها إنسان أنت ما يعرفش يكتب oldest university in the world تطلع له بولونيا، جربه تطلع له جامعة الزيتونة، الله غالب معناها. سيلو قاعد نمشي نلقى روحي في سوق صاحبي، مش عارف نلقى في روحي في فريب وسوق وفازيت، نوريكم شوية. نلقى روحي في سوق صاحبي، والله كيك ما كنت ماشي للبلاصة يا أخي عجبني الثنية متاعو، عندهم فريب هوني فما كل شيء، وفما برشا توانسة تحسهم هوني، على حتى الوجوه تحسهم توانسة. هاك القطعة على 2 أورو و3 ب5 أورو، والله باهي. هذوما كوستيومات ودنيا. نرجع من هوني. هذوما ب40 أورو، مش عارف حسيتهم غاليين. ومن غادي كي الشيرة اللي من غادي كي مازال هو الباقي نتاع الوحدة normalement. مش نقولو نمشيو نشوفو صاحبي والله nice فما كل شيء. نكمل دورتي ونرجع لكم. Normalement فماش حاجة spéciale، تحسوا سوق عادي. سيبورات بالله، لحظة شوف نلقى شي support نتاع تليفون. لا بالله لحظة بركة ترى بدات تسجل. شرينا tripod جديد شريتهم عند خونا هذاك هاكا نصبه هوني في بولونيا، شريتها قال لي 7 أورو، يخسبني معناها كيكة معناها اللي في السوم اللي يقولوا هذاك هو معناها. لا صاحبي خذيتها ب3 أورو من الاخر عطيته 3 أورو في يدي، هزيت ال tripod ومشيت على روحي. اما تو وليت خايف من النطره خايف لا ينطروا لي التليفون جملة واحدة. ما باهي ماش خايف. ثالث tripod هذي نشريها في الرحلة هذي بالحق. كان قاعد تتفرج توا برجولية باش نخلي lien بخشيش ان شاء الله تدعموني. كان تحب تدعمني وتشوف معناها فيديوهات اكثر، ماذا بي انك تعملي donation صغيرونه على بخشيش، والله تسبورتيني على الاخر وتخليني اني نمشي نشوف بلايص اخرين ونشارك معكم فيديوهات اخرين باش نزيد نتشجع. حاصل اما normalement خلينا نسكروا هذه. اما والله العظيم وليت خايف على التليفون اكثر تو. التليفون غالي والعباد الكل كي تحسها ولا تغزر. Normal نعرف نجري. محلاها هذه، كما قلت لكم هذوما الوحيد نتاعهم، ال portal نتاعهم 64 كيلومتر، ال portal ات نتاعهم صح برشا في كل بلايص. وحتى كي تبدا الدنيا مطر vraiment هيك. علاش هما اختاروا انهم يعملوا برشا portal ات؟ منهم يكبروا في الشارع ومنهم يتحاموا من المطر. معناها والله فكرة طيارة على الاخر، حتى كي تبدا المطر تصب ما تتقلقش العباد كل كي ما تستحقش حاجة كيما هكا تستحقها في الشارع. صح صحيحه. ما بيك اختي دز هيك. والله راني ماشي ماشي، مانيش عارف روحي وين ماشي، mais bon انا go with the flow. اما بلاصة مشي البلاصة دي اللي يعني فيها تو كلها هنود، بنجلاديش، عرب، توانسة. حسيلو بكري حكيت مع واحد مغربي هادي فرح بيا والله نسيت ما صورتش، اما فرح بيا على الاخر. يناصر في السوق هذاك محلاه. هيا نتقابلوا كان لقينا حاجة intéressante نتقابلوا. هيا يلا bye bye. مش normal توا ولا الجو مش عادي، سكروا الكياس والعباد كل كي apparemment في الوقت هذا معناه يوليو يمشيو في الشارع، معناها كما قاعدين تشوف، ومش normal بالحق. ولات المطر قصت، ولات توا ماشية ماشية حلوة على الاخر، وعجبتني على الاخر. بولونيا صغيرة وفيها كل شيء وفيها اللي تحب عليه الكل، وتحسها هكا تحسها عايشة vivante معناها. بولونيا برجولية عجبتني على الاخر المدينة، ممكن حتى اكثر من بودابست بالرغم ما يتقارنوش، اما هذه كعيشة كفازات فيها خير برشا. عجبوني اني عجبوني خير معناها. كيما قاعدين نشوفوا هو قدامكم فاكر الكياس كيف نوع، معناها بالحق مزيان على الاخر، المشية فيه في الليل غير عادية معناها مش normal. هذه الماركة بياليتي معروفة على الاخر، هذه الماركة نتاع كده تبيع الفنجان نتاع الاسبريسو جا كيما قاعدين نشوفوا، معناها الماركات الاسبريسو بانواعها الكل. هذوما فخار ولا لا؟ لا مش فخار، هما زينتهم هكاكا محلاها على الاخر. هذوما العادية مع ماركة هي بياليتي. حاسيلو نكمل المشية متاعي، عجبتني المشية، كان لقيت أي حاجة intéressante نصورها لكم. فما أعين على الهاتف الجوال متاعي. بكري اللي قاعد نضاف في أعين، أما مريق لأني حذر جونا به إن شاء الله. كان ما كملش الفيديو هذا أعرف اللي كان ما هبطش أصلا، أعرف اللي التليفون متاعي تنطر. حاسيلو اي نكمل المشية متاعي، كان لقيت حاجة نصور لكم. حاسيلو صباح الخير. ما ننصحكمش به جملة ال hostel هذا، كان جيتو لبولونيا ما تباتوش فيه، خايب برشا. سكروا تشوفاش في الليل ولا مش عارف، بردت المرأة كي قالت لي فريز وماهيش تكذب معناها. Sinon قمت الصباح نمشي نعمل فيها فطية هكا باهي، ومن بعدين نعاود نرجع نعمل check out. والله باهي الحومة هي لمحالة في وسط بولونيا بالضبط، اما خايب على الاخر ال hostel. نمشي نعمل فيها فطير، نشوفوا شنية الدنيا، نرجع نعمل check out، نمشي نعاود نفطر ونمشي طريق المطار. يلا نتقابلوا في pâtisserie. Yeah. Okay, and two cappuccino. One cappuccino and these two. It's five, please. خذيت صوص brioche، واحدة بالكريمة وواحدة بالشوكولاتة. اسمي حسيب. قهوة كابتشينو. باش نجرب الشوكولاتة خاطر اليوم امبارح جربتها. زي ما فاهم. الكريمة بنينة. ندير الكريمة الصفراء أبن من برشا، أبن من الشوكولاتة، بالرغم حتى الشوكولاتة بنينة على الآخر. هذه بنينة القصدر، عجينة القصدر ولا crème pâtissière نسميها في تونس. سيلو نعمل déménage ونرجع. مش عارف. برجولية الحياة أقصر من أنك تفطر مرة برك تزيد في الدار. عاودنا خدينا هذيا بال noisettes وهذيا بال pistache والإسبريسو كالعادة. donc نجربوها. هذه أنا جيت على الفترة هذه بتاع ال pistache، وأصلا ريت معناها باقة نتاع حاكم داخلة، يا أخي قلت خلينا ندخل معاه. قعدت نحكي معاه شوي. شايحة شوية، تحب لها قهوة شايحة، أما من داخل فيها الكريمة نتاع ال pistache ماهيش برشا، مش كيما اللي كليتها من بكري شوية. الأخرى بالحق نحط شوية سكر، الأخرى بالحق معبية بالكريمة، كلها كريمة. هذه تحسها مش كبير برشا. كانوا مع الأسواق. هذه أورو 30، هذه أورو 30 إسبريسو أميرو، واللي كليته من بكري البريوش أميرو 50، والكابوتشينو 16. كي توا زدت وغلت في النص وجميع ديما الكريمة نتاع ال pistache ديما اشخاص كان زادوا معناها حطوا فيها أكثر. هذه لا نوصل نعمل طبقة النص حتى دي تحس فيها مش برشا. نعمل بيحب برشا. هي ال pâte نتاعها مش كيما هذه، هذيك تحسها شايحة، أما هذيك تحسها طرية تذوب في الفم. زيد الكريمة نتاع ال noisettes بنينة على الآخر. كالعادة نعمل مجموعة ونمشي. برجولي نحس في ال niveau نتاع السكر في راسي ولا في بدني يعمل لك، عرفت تطلع مش normal. برجولية بنينة بنينة بنينة. الفطور الصباح هوني في إيطاليا ميقلش على الفطور نص نهار، ميقلش على الفطور 10 زاد عادي تاكل وقت ما تحب. برجولية كل بريوش وكل وحدة كي ما يقلش أقل من 8:30 ما نعطيش، معناها 8:30 في الفوق. أكثر وحدة عجبتني هي الأولانية ذيك كلها بال crème pâtissière نتاعهم. برجولية كي 9:30 كان ماهيش 10 معناها. توا نهز ال sac متاعي من ال hostel، نعمل فيها دورة صغيرة أخرى، نشوف ناكلو شي حاجة، برغم نحس في روحي توا ما عادش نجم نزيد حتى شيء، ما عادي كي نشوف حاجات تتحل الشاهية متاعي وكهو، ونرجع ومن بعدين نمشيو للمطار. يلا كانك نتقابلوا في المطار طولي. OK، جيت المدام نالدي. هذه فماش حتى وين تقعد تاكل، معناها تهز معاك تخرج كيما هكا. OK، yep، قالت لي normalement نجم نقعد هوني، اما لازم نهبط حاجه خاطر موش تبع. هذه تركينه تبيع المقارونه، هذا المنيو نتاعهم. هاني خذيت lasagna bolognaise، الاخرين الكل كان مش حاضر، تحل نص نهار واني توا 11، عندها كان هذيا حاضره. لازمني نجاها خاطر بعيدة وجيتها من بعيد، لازمني ناخذ معنا. باش نقعد هوني ناكل من عند السيد هذا. ها فيه لا، لازم نهبط حاجة نشربها هاك حاطط، donc عادي شو نهبط عنده حكاية هذا. يلا يتن نرجع لكم. يا صاحبي شنيا ذي، يا صاحبي شنيا ذي، يا لحظة بالله لحظة. مش normal والله، والله لا هي normal. أول حاجة من المغرفة الأولانية دار سهلة، معناها إنها أبن لازانيا كليتها في حياتي الساعة. بديت ندخل بحث مش قاعد نفهم، مش قاعد نقول. بالساهل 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 9:30 10، دي مش normal والله، ما عمري ما ذقت حاجة كيما هكا. ال sauce béchamel ديما سألتها فيهاش عندهاش شي خنزير ولا، عمل لي ما عندهاش خنزير، ما فيهاش خنزير، تعملها كان باللحم البقري. donc جونا مريق. امبارح ما نجمتش ناكلها خسارة على خاطر بالخنزير، يعملوها يحطوا فيها العظم نتاع الخنزير يحطوا فيها، ومن بعد تالي يحطوا فيها اللحم البقري المفروم ويطيبوها بالصوص كيك، وبعد تالي نحيو العظم هذاك نتاع الخنزير. هيك علاش خاطر كيما نقولوا نحب باش يسايب القوة نتاعو وكل شيء. اما برجولية ذي برجولية كاسحة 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 عادة. layers يحطوا pasta béchamel bolognaise، pasta béchamel bolognaise، حاجات كيما تاكل يعطيك التحفة الفنية ذي. بسم الله. واي والله لا عادية، أقسم بالله، والله لا عادية. perfect والله perfect. عملت كل كي قاعدين يغزروا لي واني ما يهمنيش. أصيلو بنينة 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 على الآخر، نكملها ونرجع لكم. حاسيلو واني جيت للقنصلية متاع بولونيا على أساس باش ننتخب بلادي، ننتخب معناها شكون باش يحكم بلادي وكل شيء. ضحيت بوقتي معناها باش نجي للقنصلية، ومن بعد تالي طلع ماهمش معناها ياخذوا في الاقتراعات ولا شنو يتسماو بالعربي في القنصلية، لأن طلعوا في بلاصة دراوين بعيدة، واني لازمني نمشي للمطار باش ناخذ الطيارة متاعي. قمت بالواجب يتسمى، وانا محل ظهر شكون باش يربح حتى ما يهبط الفيديو هذا تضيفهم كلامي، اما كمان ما انا حبيت نقوم بالواجب. حاسيل وي، يلا ملتقانا في المطار باش نمشيو للبلاد رقم 5 في الرحلة متاعنا، 5 ولا 6 والله ما نعرف، ما عادش نجم نحسب برشا بلدان. يلا ملتقانا البلاد الرابعة 5 هي تونس. روحت للبلاد باش نعمل نهار ونرجع. normalement صاحبي يستنى فيا باش نمشي نشوفو توا. يلا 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 تونس تعرفها، مش لازم نوريكم حتى شيء في تونس. يلا. نشوفكم كان فما حاجة spéciale تاع نصورها برا. يلا bye bye. هاي يا سيدي، ان شاء الله عجبكم الفيديو، ان شاء الله كنت خفيف عليكم بالرغم اللي هو طويل على الاخر الفيديو، اما ان شاء الله يكون عجبكم. اللقطة الأخرانية كانت في مطار تونس، ما صورتش حتى شيء في تونس، روحت طول واحد صحابي وكل شيء ما صورتش. ومن بعد تالي كي في المروح من تونس لستراسبورغ ميت بالتعب، ما نجمت نصور حتى شيء. يعني على اساس البلاد رقم 6 اللي هي ستراسبورغ فرنسا، على اساس معناها باش نعمل فيها نكمل فيها النهار غاديكا، اما بالتعب ما نجمت نعمل حتى شيء اخر، طول روحت للدار. donc ما نجموش نحسبها معناها كبلاد اني زرتها وكل شيء، donc نخليوها 5 بلدان في 4 ايام، تتسمى حاجة باهيه، حاجة طيارة على الاخر. كاو كما قلت لكم معناها نخليكم اليوم بقشيش اللوطه، اللي يحب يسيبورتي مرحبا بيه، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، شنو نولي نهبط ديما ان شاء الله. يلا ملتقانا في فيديو جديد ان شاء الله، يلا bye.